بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي يا جماعة نتكلم النهاردة عن الأوتو ريسبوندر والشات بوت والإكسبورت بارتيشن. طبعا في الدروس اللي فاتت اتكلمنا عن ازاي إن أنت تعمل أكونت على المنصة، وازاي تضيف رقم الواتساب الخاص بيك أو الخاص بشركتك، وازاي تعمل بالك مسجنج تبعت للعملاء، وازاي طبعا تضيف أرقامهم، وازاي تستخدم التمبلتس إنك تبعت مسج فيها زرار بوتون، أو إنك تبعت مسج اللي هي الليست فيها قائمة. طبعا عملنا تيست واتكلمنا في كل التفاصيل. لو انت مشوفتش الفيديوهات دي ارجع لها، لان احنا دلوقتي في الفيديو الرابع. هما 3 فيديوهات هيفرقوا معاك بشكل كبير جدا. ده طبعا انا يا جماعه طبعا الريبورت بيقول لك انت بعت كام رساله، والليمت ده طبعا بيبقى شهري. تمام. وهنا طبعا بيفصل لك بقى الموضوع كله بشكل جميل جدا. هنا التوتال بتاع الرسايل، والرسائل اللي اتبعتت قد ايه، والرسايل اللي ما اتبعتتش الناس اللي ما كانش عندهم واتساب، وهنا الكامبين اللي انت عملتها، وهنا لو انت بعت رسائل باستخدام الاي بي اي، وهنا قد ايه اوتو ريسبوندر وقد ايه شات بوت استخدم. تمام. طيب تعال نتكلم بقى عن الاوتو ريسبوندر. يلا بينا نخش عليه كده ونتكلم عنه شويه. ايه هو الاوتو ريسبوندر دي؟ دي رساله تلقائيه كانت بتتبعت للعميل لما بيخش يكلمك لاول مره. طبعا انت بتظبطها وبتخلي شكلها حلو. تقدر طبعا تعمل الرسالة دي على كل الأرقام اللي أنت ضايفها على المنصة، كل أرقام شركتك. طبعا هنختار هنا إيه الرقم اللي إحنا ضايفينه. طبعا تقدر تعمل بقى كل رقم لوحده أوتو ريسبوندر مختلف. طيب أول حاجة هنا بيقول لك الستيتوس. طبعا هتفعلها تخليها انيبل. وهنا السند تو، عايز المسج دي تتبعت في الانديفيدوال أو الجروب. بمعنى إيه بقى؟ ركز معايا. إن أنت النهاردة عميل دخل كلمك من رقم الشخص لأول مرة، فهتجيله رسالة أو رسالة اتبعتت على جروب، فالأوتو ريسبوندر يرد أوتوماتيك. طبعا الأفضل إن أنت بتخليها انديفيدوال ترد على العملاء بس. وتقدر كمان تخلي الرسالة دي يعني أحط صورة أو كابشن، أو كمان يبقى رسالة ببوتون أو بليست اللي احنا شرحناهم في الدروس اللي فاتت. دي طبعا من الحاجات الحلوة جدا، ان العميل دخل كلمني لاول مره على طول بعرفه شركتي، وطبعا عامل له كده ليست جميله فيها المنتجات بتاعتي، ويختار هو مهتم بأنهي منتج، وتخش انت على طول على رقم الواتساب تقفل معاه الديل. ليه؟ هو خلاص اختار بقى هو مهتم مثلا برحلات شرم ولا غردقه، والدنيا بتاعته ماشيه ازاي، او هو مهتم مثلا بالمنتجات بتاعتك اللي انت بتبيعها، وخلاص بقى قفل الديل. طيب الحاجه اللي بعد كده الريسامت مسج اونلي افتر منت. المسج دي تتبعت كل قد ايه لما العميل يخش يكلمك. يعني العميل دخل بعت لك رسالة، فانت رديت عليه بعد 10 دقايق. العميل بعت لك كمان رسالة، هتلاقي رسالة في 10 دقايق. انا عايزها كل 24 ساعة. انا عايز العميل دخل كلمني النهارده، وبقيت انا اتكلمت معاه وبقى في كونفرزيشن ما بيننا، محادثة جميلة كده، واتكلمنا كتير قوي. تمام. وقفلنا اليوم، جه تاني يوم بقى بعت لي رسالة، انا عايز الرسالة دي ترد عليه. بختارها منين؟ من هنا. بختار طبعا 1450 دقيقة. حلو. ده طبعا رقم حلو جدا. يعني حوالي يعني أكتر من 24 ساعة تقريبا، أو 24 ساعة بالظبط. يعني لو جينا نحسبها دلوقتي كده، إن اليوم فيه 60 دقيقة، الساعة فيها 60 دقيقة، واليوم فيه 24 ساعة، أو 1440 بالظبط. ده كده ال24 ساعة. تمام. وأعمل صامت على طول. فكده أي حد هيبعت لي أي رسالة، طبعا أقول لي الليست، سوري عشان مخترتش هنا الليست. أي حد هيبعت لي أي رسالة أوتوماتيك هتترد عليه بالليست دي، أو بالبوتون اللي أنا مختارها من هنا، أو الرسالة اللي أنت تكتبها براحتك اللي أنت عايزه. تمام. طبعا أنا مكتبتش كابشن، أقول له مثلا إيه ويلكم. ده الكابشن بتاع الرسالة، وأقول على طول صمت. دي كده بقت شغالة عندي الأوتو ريسبوندر. أي حد هيبعت لي أي مسج على الواتساب على طول هيترد عليه. تمام. طبعا يا جماعة أنا حاليا مش معايا رقم تاني عشان أوريها لكم يعني. بس الموضوع بيبقى واخد شكل لذيذ، فممكن دلوقتي حد يعني لو حد بعت لي على الواتساب هوريها لكم على طول. طيب تعالوا بقى بعد كده نتكلم على الشات بوت. الشات بوت ده يا جماعة من أحلى الحاجات بصراحة. طيب دخلنا هنا على الشات بوت. طبعا بيجيب لك كل الارقام اللي انت ضايفها، فده طبعا اول رقم، وبيقول لك ان انت هنا لو عايز تفعلها ضيف ايتم. فيلا بينا نخش على الايتم ليست الاول. حلو. واقول له هنا اد ايتم، وبعد كده اخلي دي رن.
طيب يا جماعة، دي كده الشات بوت. طبعا هنا بنفعلها وهنا السنتو. انت عايز الشات بوت دي تشتغل على الانديفيدوال ولا الجروب؟ يعني عايز الاشخاص لما يخشوا ويبعتوا الكلمات دي يترد عليه اوتوماتيك شخصي ولا جروبات؟ طبعا انت اللي بتحددها، طبعا خليها انديفيدوال، ده بشكل افضل. هنا بقى يا جماعة مسج contains the keyword. ايه هي دي؟ بصوا هنا يا جماعة، لو انا عايز بمعنى اصح كده ان العميل بعت كلمة من الكلمات اللي أنا حاططها في الكيوردز، لو هي بتحتوي على الكلام ده ترد عليه. هبص تحتوي الرسالة على الكلمات الرئيسية. وهنا برضو إن هو لازم يكون باعت الكلمة بالظبط اللي أنا محددها في الكيوردز، تمام، أو تحتوي الرسالة على كلمة رئيسية كاملة. حلو كده. طيب أول حاجة هسمي هنا الشات بوت بتاعي مثلا، هسميه ديتيلز. حلو كده. ده طبعا الاسم ده بيظهر لك أنت بس. وهنا بقى صورة يا جماعة details. هنا بقى الكيوردز دي اللي هو لو العميل بعتها. انا عايز لو العميل بعت لي كلمه ديتيلز واتك انتر، تمام، من غير الاس، ديتيلز واتك انتر. لو العميل بعت كلمه ديتيلز او بعت لي مثلا مور ديتيلز هيترد عليه. طيب بالعربي لو بعت لي كلمه تفاصيل، حلو، لو بعت لي كلمه اسعار، حلو. طيب انا دلوقتي كده مختار اول اوبشن. ده اول اوبشن ده اللي هو مسج كونتينز ذا كيورد ان. لو العميل بعت جمله تحتوي الجمله دي على اي كلمه من الثلاث كلمات اللي انا حاططهم دول، الشات بوت هيرد عليه اوتوماتيك. يعني لو بعت لي قال لي ممكن بعد اذن حضرتك التفاصيل، اوتوماتيك الشات بوت هيرد عليه بالرساله اللي انا مسجلها. او بعت لي ممكن الاسعار، او بعت لي كلمه سعر، اوتوماتيك الشات بوت هيرد عليه. طيب انا مش عايز، يعني عايز العميل يبعت كلمه واضحه، تمام، بختار هنا لازم العميل يبعت كلمة تفاصيل فقط. لو بعت لي ممكن التفاصيل او بعد اذنك التفاصيل، الشات بوت مش هيرد عليه. حلو. ممكن كمان تخليها بدل كلمات تخليها ارقام. ممكن تخلي هنا رقم واحد، بعد كده رقم واحد بالعربي ورقم واحد بالانجلش. لو العميل بعت رقم واحد بالعربي او بالانجلش هيترد عليه بالرسالة دي، تمام كده. حلو قوي. طيب ايه هي الرسالة؟ هاجي انا بقى اقول له بقى المحتوى بتاع الرسالة بتاعتي، واختار برضو حاجة كده ايه من الميديا هنا، صورة مثلا، واظبطها. فلو عميل بعت رقم واحد هيترد عليه، بس لازم انا يبعت رقم واحد لوحده، تمام. طب لو بعت مثلا الرسالة دي تحتوي على رقم واحد، مش هيترد عليه. ليه؟ عشان احنا مختارين هنا ايه الاوبشن التاني اللي هو لازم يتبعت الكيورد دي واحدة فقط ومن غير اي اضافات. طيب بعد كده هنعمل صمت. ده كده اي حد هيبعت لي على الواتساب رقم واحد هيترد عليه. بس نيجي نبص هنا معمول ستوبت، فنتك عليه نشغله. كده هو ايه اشتغل وقال لك ان الشات بوت بتاعك هنا اسمه ديتيلز وفيه 2 كيورد. طبعا تقدر تخش تعدل عليه. تقدر طبعا نخش نضيف كذا واحد، طبعا نخش نضيف براحتك شات بوت بقى لكل تفاصيل شغلك، تمام، individual. نختار نحط اي حاجة تانية والموضوع ياخد معاك شكل جميل جدا جدا جدا. طبعا هنا من الحاجات الحلوة والجميلة. طيب تعالوا بقى يا جماعة نتكلم على ايه الحاجة اللي بعد كده، وهي الاكسبورت بارتيسيبانت. عايز اطلع ارقام عملاء اللي هم موجودين معايا في جروب واتساب. تمام. انا بشرح لك هنا بقى الطريقة، بقول لك يعني ايه ابعت مسج في الجروب اللي انت عايزه، وبعد كده اختار رقم الواتساب من هنا، بعد كده هتتك داونلود فهيحمل لك الكلام ده كله. يلا بينا نجرب، يلا بينا. اول حاجه اختار انا رقم الواتساب. حلو. بص على طول ظهر لي جروب اهو اسمه اليكس صمت. الجروب ده فيه ايه؟ فيه 6 بارتيسيبانت، فيه 6 اشخاص. لو اتكيت هنا على داونلود على طول يتحمل فايل اكسل كده جميل فيه ايه؟ فيه ارقام الناس دي كلها، تمام. تيجي تتك هنا على الفايل اهو. بصوا كده، افتح دي كده شكل الجميل. طبعا انا بقول لي الاي دي طبعا بتاع الشخص برقم الموبايل اهو. وهنا برضو الارقام دي بص متظبطه، هنا شكلها مش متظبط. دبل كليك على طول او كليك يمين لو انت على الويندوز، كاستم زيرو، ظبط على طول ارقام العملاء اللي موجودين في الجروب. طبعا دلوقتي جروبات الواتساب بقت عادي انك تحط في الجروب 500 عضو و1000 عضو، تقدر تحط الكلام ده كله وبعد كده على طول تفتح الشيت الاكسل وتاخد الارقام دي وتبعت لها على طول واتساب.
فدي يا جماعه من اهم الحاجات. طبعا انا مشترك في اكتر من جروب، بس ده الجروب اللي انا بعت فيه رساله دلوقتي عشان يبتدي الموقع يشوف. تمام. طيب احنا كده يا جماعه اتكلمنا النهارده عن الاوتو ريسبوندر وعن الشات بوت وعن الاكسبورت بارتيسيبانت، ودي كده كانت اهم المميزات اللي موجوده في الموقع. والفيديو اللي جاي والاخير هتكلم فيه عن الاي بي اي، ودي حاجه ادفانسد اكتر ليها علاقه بقى بالمبرمجين، او برضه ممكن انت تاخد عنها فكره لو انت عايز تبقى تبعت الفيديو للمبرمج بتاعك ويبتدي ان هو ياخد الكلام ده كله ويعمل لك الكلام ده في السيستم، يخلي السيستم بتاعك او الموقع بتاعك يبعت هو الرسائل اوتوماتيك للعملاء عن طريق الواتساب. ودي من الحاجات القوية جدا جدا جدا. شكرا ليكم يا جماعة.